السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين شاف الدين عمارة وين يكذب الجميع، يعني وين يدلي بتصريحات قوية ويحسم الامر اعاده المباراة لما مازال الامال قائم. انا نتبعهم وشوف وين تكلم، وين قال لك الناس تكذب، قال لك هذه العقوبة خرجت le 22 افريل، في سيمانه خرجت الجمعة اللي فاتت. مشي يعني الناس وقلناها لكم البارح يا مس والنامس نهار اللي خرجت العقوبة، الناس ولات عقوبه. يا ودي هذه خرجت العقوبة، خرجوها في سيمانه، كان على بالهم بها وكان على بالكم، غير نتوما تنساو. ما فهمناش لا تنساو ولا بالعاني تبغوا تنساو. ناس خارجه ما كان والو، استغليتو تاع الجزيرة ميدان خرجتو لا عقوبه. يا ودي هذه العقوبة خرجت راهي في 22 افريل بالجمعة، على تنساو. وقلناها لكم في ذاك الوقت، قلنا لكم يا ودي ها شحال ها شحال ها شحال دراهم، يعني هذا. وهدر عليها الشاب ديال عمارة، قال لك بالنسبة لينا يعني مزيان العقوبة ماشي كبيرة، اموال في الاموال. هدر عليها في كانوا في سهره رمضانيه تاع دورات كانوا دايرين الصحفيين يلعبوا، هدرها. وين شاهدنا وين اصدر رئيس الفاف الشاب الدين عمارة يوم الثلاثاء بيان توضيحي بشأن قرار الفيفا الذي تداول حول مباراة الخضر ضد الكاميرون. وقال عمارة إن العقوبة المالية والتي أصدرتها الفيفا وإن وصلتنا منذ أسبوع، فيما كذب عمارة أن تكون الفيفا اتخذت أي قرار يخص ملف الأساسي الموضوع على مستوى لجنة التحكيم، حيث نفى عمارة نفيا وإن قالها بأن يكون قد فصل فيها مضيف بأنه تم الخلط الأمر مع القرار الذي يخص مباراة السنغال ومصر. هو مصر وين نهضروا عليها، مصر يعني مصر باينة partie ما تعاودش، مصر قضية تاع ليزر وقضية ما تعاودش باش يقول لك نعاودوا partie، كملت les pénaltys راحت les pénaltys، يعني هذيك هي، هذاك هو حقهم. وين مصر وعاقبوها. صح حنايا لا مازال حنا خرجتنا عقوبه تاع من هي وين ولاو يقيسوا في الكراسة، وين تاع من l'arbitre révisa بتاع الفار ريفيزاو البنت تاع سليماني، خاطش غادي اباك الناس كل شغل تكذب هكا direct. على بالك البنت اللي مركاه سليماني قاسما طلع ال centre. روحوا شوفوا ال partie، عاود شوفها ال partie، قاسما طلع ال centre، قاسما تاع الفار هما اللي عيطوا له، ماشي حبس ال partie وراح للفار، يا هما اللي عيطوا له تاع الفار، هما اللي عيطوا لقاسما. صح نقولوا باللي عندنا بيناتي، ماشي الاولى الزوجة، عندنا بيناتي تاع اللي مركاها سليماني الاولى ديك hors-jeu. هي شوف كنت تبقى قسما بالله ومركا البنت يوسف بلايلي مركا البنت، والله العظيم لا كانت ال partie كاع تدور، كان غادي ما بين ال mi-temps ال mi-temps قاسما يعيط لايطو يقول له الله غالب عليك شو دراهمك ولا دراهمك روح خرجهم، الله غالب ما طبتش. كان كيما كيقول لهم، والله لا كان غادي يدير لهم كيما هكا. عرفتي انت قيمة على بالك راحت لنا. كان même كان بلايلي ما كانش مليح، بلايلي كوزر وكيما راه في l'équipe تاعو يعني يلعب، بصح بلايلي ما كانش مليح، كان خاصو كان في l'équipe تاعو كان كي والو. normalement لعبتو فماك هنايا يعني تبدل ماشي تبدل كاع التشكيلة، ما تبدلش كاع التشكيلة. انت روح عيط بالرحمة يا خويا، كودت بالرحمة، كون من قبل كنت دير بالرحمة، كون من قبل كنت دير مخلي ديلور دخله، خاطش علاه كي نبقاو نشوفو. كون جبت بن طالب لعب لك Coupe d'Afrique، كون وجدته بن طالب، كون وجدته بن طالب، كون وجدته بانيك في ال Coupe d'Afrique وعيط له كان يلعب هو، كون جبته كون وجدته كان مليح، كنت غادي تصيبه. ديلور ولا بنياتو، صح ديلور، صح ديلور درتوه zéro، صح ديلور خلينا بنياتو كون جبتو في ال Coupe d'Afrique ووجدته، يعني خاطر علاه كي تبقى تشوف وين ال niveau تاع l'équipe nationale راح لنا حنايا، وين كان يبني عليها l'entraîneur هذا، كان يبني عليها، شا كان يبني عليها؟ كان يبني الخطة تاعو، يعني كان المستوى تاعه كان عند كيسموه عند قديوله، عند بلايلي، وعند بونجاح. كي هذو ال niveau تاعهم تراجع، صح قديوله ما ولاش يلعب، جبنا زروقي، ال niveau تراجع. كي تراجع لهم هذا ال niveau ما قدرناش، même هو ما قدرش روحو، l'entraîneur ما قدرش روحو، l'entraîneur هذا وما قدرش روحو، ما تالي كاع باش نهضرو في البوله حنا. المهم راك تشوف حنا نهضرو كيما كان tellement مازالت غايضتني هذا ال partie، الرهز تاع ال partie هذه، والله العظيم لا بزاف. والله هاي تشوف بيطو خطره اخرى ما تزيدوش تكذبوا علينا، الله يرحم شوية، ما تقولولناش قرار جديد، ما كان لا قرار جديد لا والو. قال لك راه في اسبوع وهدرنا عليها، هدرنا عليها على العقوبة الماليه، وقلنا باللي خرج يزيد وهيب قال يا ودي العقوبة المالية ما عندهاش دخل في لجنة التحكيم، هذيك عقوبه وحدها. déjà بالك واحد الربعين منتخب وانديه عاقبوهم، كاين اندية وكاين منتخبات اللي عاقبوهم. جيبوا لنا كلمة تاع حق ولد عمي. الناس هبلت من ريسان، هما الناس هبلت، الناس راهي غير tirer، ما قضبوا والو. يهدر لك منا راه خرفات من ليها، ومن بعد يهدر لك هذا منا، ومن بعد يهدر لك واحد هاك، ومن بعد ما كذبنا والو. على بالك هي ما كذبناهاش. على ذيك بني ادم من يقول لك باللي مانيش مأمن انا تاع نهار اللي تبان partie، تاع نهار اللي تبان باش نأمن، ماشي مأمن تا تبان. نقول باللي انا كيما هكا في قلبي نقول باللي راحت لنا le 29 مارس تاع نتعلق امال. انا ما غاديش نقول لك راهو لازم نعلقوا امال، يا ودي امال نعلق امال، انا نعلق صوفيا ونعلق روفيا ونعلق انا ولا نعلق قارع ال partie. الى خرجت صح، ما خرجتش نبنوا رواحنا من جديد، او كاينين مواهب في اوروبا، يعني نقلعوا بهم، يعني تجيب قلع بهم، خلي خمسة ولا les piliers هذوك تاع l'équipe، كيما ماندي، كيما لعابه اللي بن ناصر، محرز وكل هذو، خليهم وقلع من جديد. قلع ابني على 4 سنين، ابني على 4 سنين. هذه هي كيما كنتو تقولوا نتوما، كنتو تقولوا باللي هذه Coupe d'Afrique ما نسخسوهاش. يا خويا نبنوا بها، نلعبوا Coupe d'Afrique صح، غادي ما نتاليمينيوش Coupe d'Afrique، عيب 24 équipes نخرجوا مع تنزانيا، مع اوغندا، مع النيجر، نفوت فيهم. نلعبوا Coupe d'Afrique، يكسبوا خبره، نزيدوا Coupe d'Afrique، عندنا deux Coupes d'Afrique نخدموا بهم. هيا وكاينه Coupe du monde، غادي يروحوا تسعة مقاعد، تسعة تاع منتخبات، ما تسعة فيك ما غاديش نروحوا، غادي نروحوا بالسيجار. يلعبوا championnat ولا يلعبوا دوره، يديروا دوره championnat، يعني كيما دايرين في الجوايه امريكان وكلش، نلعبوا ونقلعوا بها. الى ربي طول الاعمار، ما نعرف منا قدام، ما رانا عارفين كاع كاين منا على 4 سنين كاع حتى ولا تروح امه وتجي امه، يروح جيل ويروح جيل ويجي جيل. على هذيك حنايا المهم وين الشاب دين عمارة الحمد لله ربي راه خرج وين كذب. الحمد لله قلنا لكم تكذبونا وتعاودوا تولوا لهضرتنا، خاطر علاه le 22 فيفري هدرتها لكم، قلت لكم بدي خرجوا. قال واحد قال لي انت يا ودي انا جبت لك حقائق، انا جبت لك حقائق. بنادم اللي يجيب لكم الناس، رانا نجيبوا لكم صوالح، يعني ما كنتش تبغوا تبان باللي اعداء. نجيب لك حقيقه، عاقبوك، نقول لك عاقبوك خاطر غادي تخرج، راهي خرجت، عاقبوك. روح للفيفا قول لهم لا ما تعاقبوناش، ها راهي هو لا زاد خرج رئيس الاتحادية كذب كاع الناس، كذب كاع الناس، الناس اللي ولات تهضرها منا منا منا، الناس جاية قاعدة في البلاطو ما على بالهمش بلي غادي يعاقبونا، الناس قاعدة في البلاطو يهضروا هيا ما على بالهمش بلي غادي يعاقبونا. هاي كنقولوا بلي يا ودي نقارعوا ونشوفوا، نقارعوا ونشوفوا، نقارعوا التالية. بنادم ما يسبقش الاحداث، خاطر ولينا نسبقوا الاحداث، ومن بعد هادو كنت تولي تقول لهم، كون نولوا نقولوا لكم ها راه ذاك دحمان هذاك كوافير غادي ندو الماتش، غادي ندو الناس ولا تعاير فيه طيح له، علاه عيب. يقول لك اودي نقارعوا ونشوفوا، لا ذاك راه l'équipe nationale. هذاك دحمان ولا يقول لهم سوف تهرب الكلاب عندما ترى الأسود، ماذا سوف تقولون عندما يخرج القانون؟ مسكين بدلوا يعايروا فيه. ولاو طايحين عليه. مصاروة يديروا مجاب، يقولوا رانا معاكم كثر خيركم. ودحمان جزائري ولاو يعايروا فيه، خاطر دحمان جزائري قليل عاقل يعايروا فيه. راك تشوف كيفاش بنادم ولا يسبق الاحداث، هي فرحه تسبق الاحداث قلنا منا، بصح من بعد تتلقى تجيب واحد ما يسواش 1000 يولي يعاير فيك على كلمة قلت باللي غادي الماتش يتعاود، ومن بعد يجي عندك ي commenter لك انت تكذب. ايا روح، ما غاديش نقول انايا نقارع كيما الناس في الاتحادية الوزارة هم يقارعوا حسنين، الناس يتقارع.